اتفضلوا لو سمحتوا، بدنا نطلع فوق. يلا تفضلوا. ايوه بالضبط. تفضلي ختام. ما هو هلا ال effects حلو. بالضبط. رياض احنا مغلبينك معنا. لا والله بالعكس. ليه مش راضي يحرك ركبته؟ يلا مستر بيتر، بتقدروا تساعدوا بيتر لو سمح. ولا خلص خلص. شكله بدنا نصور هون. بده مساعدة ولا بدك؟ مش عارف.